ها بصح هاكا العام مفرزين ومهمشين. ها والله قوارط كيما هادوك ما نقولش عليهم خير من الطعام، بصح نبغيهم خير من الطعام. جايين بنان تعرفي وطريين وتاع مستغاليم تاع صحاب ال27 كيما يقولوا الماكلة وسكات. شوفوا القوارط كي نقولوا مستغاليم نقولوا القوارط، القوارط اللي يجوا يشبهوا الطعام بصح ما همش طعام. زعما اللي ما ذاقهم ماكلهم راه مضيع البنه تاع الصح وبصحيح. ماذا بيا لو كان هاد الوصفة كيما راهي هكا، كي قال لك تطلق طاربها في اليوتيوب. الفايدة والحاصل قويش على خيتي الهضرة، نسمو بالله بسم الله وصلوا على النبي محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام، وما تنسوليش ديك الرسالة تاع ال j'aime على خيتكم وتزهيلكم الايام ان شاء الله. هنا الحية الاولى كي قال لك اللي بديت بها وتعرفوها بلي تدي الوقت هكا مين داك نقولوا حنا ربع ساعة ولا وتوخريهم الطريق. بديت بربع حبيبات تاع بيض، نتوما ديروا غير زوج حبيبات ولا ثلاثة ما تقووش هكا باهي. قال لك يبردوا ونجبو نرابوهم، خاطر الوصفة هذه نسحقوا فيها فتاتن تاع البيض مرابي. ارواحي هنا كي قال لك جيبي لي هذيك القصعه تاعك انا خيتك وقرطي ديك ويماتك وعصبي داك الراس وديري جلالك، وجيبي لي واحد الكيلو تاع القوارط. هاد القوارط مخدومين كي قال لك في الدار، بصح انا شريتهم كيما هكا واجدين. دوك نقول لكم باه يتخدموا ووعد مني يا بنيتي كي قالت لك وحده واحد عور نخدمهم لحبيبتي لو كان نديرهم هكا في فيديو وحده نهضر على العجينة تاع القوارط. بصح اليوم جبت لكم غير القوارط كيفاش يتخدموا. هنا كطريتهم ينباعوا في مستغالين في ال supérette في ال marché تلقاوهم قوارط راهم كاينين منهم وعليهم. بصح ولاية خلاف كي قال لك العلم لله، ما على باليش ينباع لا ينباعوا عندكم ولا لا. الفايدة والحاصل امي ما قلت لك هاد القوارط يجي يشبهوا للطعام شو ولا الحبة تاعهم يجي واحد شوية هكا تجي خشينه. يتخدموا غير بالسميد والماء والملح كيما نخدموا العجينة تاع البوفتاته ولا كيما تقولها نتوما قطع ورمي. عجينه غير هي برك كي قال لك ال forme تاعها تتبدل. هاي خيتي اذا كان عندك كي قال لك ديك الفتات تاع القوارط تاع بخيتي تقضبي لي زوج عبار تاع قوارط، زوج غرافه نقولوا حنا ولا زوج عبار. هيا تقضبيهم كيما انا هادو راهم مشريين سما قضبتهم غسلتهم غاية الغاية حكيتهم ما بين يديا كي قال لك وحبكتهم وكاع يطير منهم واحد البيوضيه، ديك البيوضيه كي قال لك تاع الفرينة اللي راها نقولوا حنا حادين بها العجينة. شوانتي غسليه مليح وصفيه وكاع وخليه على جهة وغطيه. القوارط ما صارلهمش كيما الطعام، القوارط يبغوا الوقت بزاف باه ينشفوا، ماشي كيما الطعام كي قال لك انت تصبيهم ناشفين ويابسين. اعطيهم وقتهم ديك ربع ساعة 20 دقيقة خليهم ينشفوا غطيهم. وهنا كي قال لك تجي تخدمي لي la sauce تاعهم. la sauce هنا دوك نفهمك تاع بكري بكري كي كانوا يديروها ودروك كي قال لك ولينا نديروها غير باللحم مطحون. تقضبي لي هنا كي كوطه ولا طويجين ولا اشتراها عندها خيتي، ديري فيها قطرة تاع زيت هكا واحد زوج مغيرفه ثلاثة، وديري معاهم غرفة تاع دهان ولا سمن. دهان كي نقولوا حنا مارغرين ولا زبدة ولا مهم حيه اللي تجمد، فهمتوا؟ بهاللحم تاعكم من بعد نقولوا حنا تنجمي تزربعيه وتزوقيه فوق القوارض. هامني خيتي تقضبي هذاك الزيت كي قال لك والدهان ذوبيهم، ديري عليهم واحد الحبة تاع بصل تكوني مرابيتها ما ديريهاش قلاط قلاط به ما يبانش مع اللحم. هيا دبلي هذاك البصل كي قال لك طيحيه ومشي تكرمليه غير طيحيه نقولوا حنا دبليه، وديري عليه عبر تاع اللحم مطحون. هذا اللحم مطحون غنمي قد 200 100 شحال 100,000 قد 100,000 هكا تاع اللحم مطحون. اقضبتو قليتو غاية الغاية حتى اللي يطلق ريحته. والقرايص تقرصي لي بفتاته ملح وحرور وفتاته تاع قرفه، هي غبرة هي عود هكا صغير. كاين اللي زيد فيها فتاته تاع كبابه، انا الكبابه من داك نديرها من داك ما نديرهاش. الكبابه كطريه نبغيها في الطعام بالمعمر، بصح المرقه تاع القوارط نبغيها غير بالملح والحرور وفتاتان تاع القرفه. هاي خيتي اتقلي داك اللحم مع هذاك البصل كي تشمي ريحته تمرقي بالماء يكون حامي، واحد الزوج كيسان ولا ثلاث كيسان تاع الماء يكون حامي، وتخلي ديك la sauce تك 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 على نار قليله شو ما تنشفيهاش كاع، خاطر من بعد نسحقوا شوية تاع la sauce وهذا ما فيها. دروك هنا اكدي لي كي قال لك على الطفوار تاع القوارط. هنا القوارط تاعك كي تغسليهم وتنشفيهم نقولوا حنا وينشفوا كاع، اقربيهم كي قال لك روحي ديري لهم التفويره الاولى، قدروا الكسكس وبيناتهم كي قال لك شكاره ولا كاش كتانه ولا بهالفوار ما يخرج لك شوية الجناب. هامني يا خيتي كي ديري التفويره الاولى هاكي تصنتي فيا تبعيني غاية الغاية، راح نديرهم ثلاثة تاع التفويرات. هنايا التفويره الاولى اش تديري لها؟ كي تفوريه وتحطيه كي قال لك كيما هكا في الكسكاس قبل ما تكفتيه على كفاه، ديري له فتاة تاع الملح وشمخيه بفتاة تاع مية تكون باردة ماشي حامية، اكدوا لي باه ما يتعجنوا لكم شيء. القوارط كي قالك تخدموهم غير باللاتي وبالقلب، ما تخدميهمش وانتي مقرونة هاي باش ما يتعجنوا لكش وما يخسروا لكش. كي قالك وتخدمي الحية بالقلب تجيك زينة وبنينه. تقضبي كي قالك التفويره الاولى ديري لها فتاة تاع الملح وتقضبي لي هنا. شوفي عندي هنا غرفيه تاع ما راح نكمل بها كاع التفويرات. حنا قلنا عندنا زوج عبار تاع قوارط، هكا تصنتي فيا زوج عبار تاع قوارط، في زوج عبار تاع قوارط دير لك عبر تاع ماء بارد. سما درنا زوج غراف قوارط في البديه، غسلناهم وكاع وكل شيء، بصح كي نبداو نفورو فيهم غادي كاع كيما داروا تدي لكم غير غرفيه تاع ماء، في زوج عبار تدي لكم عبر ماء. هيا في التفويره الاولى كي تكفتيه وديري لها الملح وكاع، تقضبي نص عبر تاع الماء تحلي به داك القوارط تاعك. شتاوالا صنتيلي القوارط هنا من يكونوا مشمخين وحاميين ما يتحلكمش تمتم، خاص كي يكونوا مشمخين تقعدي نقولوا حنا غير تخلطي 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 فيهم هكا تصنتي فيا، كي تشوفيهم بردو عادك باه تروحي ديري لهم زوج مغارف كبار نتاع الزيت. هذاك الزيت نقولوا حنا رطب لك الحبة وتنجمي كي قالك تحبكيهم هكا بين يديك ولا تحكيهم بين يديك. في التفويره الاولى غادي تدي لكم نص العبر تاع الماء، كي معايا حتى لهنا. هنا صاي درنا لهم الماء نص غرفيه ودرنا لهم كي قالك من نشفوا زدنا لهم زوج مغارف تاع زيت، حبكناهم ورطبنا الحبة، ونعاودوا نروحوا نديروهم في الكسكاس كي قالك ونديروهم في التفويره الزاوجه. هنا كفتناها هاد الكفتة تاع التفويره الزاوجه، هاكي معايا حتى لهنا. هاد التفويره الزاوجه كي قالك دخلي فيها مخرف تاع عود هذيك القوارط هذوك خاطر راهم حاميين شوالا، كي قالك ما تقيسيش الماء direct، نقولوا حنا غير رشي. انا في الطعام ندير direct الماء، زعما نفرغ ضربه واحدة، بصح القوارط سياسيهم يبغون مسايسه، لو كان ديري الماء direct يتعجنوا لك وتولي لك كورة عجينه، زعما من تما لمي كي قالك وشوفي كاش قطوطه ياكلوهم ولا لا ياكلوا العجين. بصح القوارط راني نهضر ونعاود، رشي ولا بخي هكا بفتاتها تاع الماء، راكي ترشي وتخلطي، ترشي وتخلطي، ترشي وتخلطي حتى تشوفي نقولوا حنايا هذاك الحمان همد وهود كاع داك قال داك الحمان عليهم باه تكملي هذيك الجغيمه. الطفيره الاولى دات لك نص عبر تاع الماء، والطفيره الزوجة تدي لك ثاني نص عبر تاع ماء، والطفيره الثالثة ندير لهم غير واحد ثلاثة تاع الزيت كي قال لك ويربح رابح وهذا مكان. بصح هنا رانا في الطفيره الزوجة كملنا نص العبر تاع الماء ونديرو كيما درنا في الطفيره الاولى، قال كملنا نص عبر تاع الماء، حكيناهم كي قال لك الحبة تزربت على اختها، تزيدي لهم زوج مغارف كبار تاع زيت، غير زوج. انا ندير انا بيدي عيني مزيانه، نتوما تبغوا ديروا بالمغرف ديروا بالمغرف، انا بيدي هكا كي حفرها نحط قطرة نعبرها قد مغرف، هاكي معايا حتى لهنا. هاي يا خايتي تقضبي هذوك القوارط هي اللي تحكيهم وتحسي الحبة رطبه وتحسيهم مزربعين. القوارط الا ما تزربعولكش في يدك ما تكحيش عليهم ينجحولك، الا شديهم راهم عجين ما تكمليش معاهم، ما نقول حنا ما تقعديش تقاري حتى التفويره الثالثة خيولوا لك عجين. خاص في البديه في الاولى يكونوا كي قال لك مزربعين. ها يا خيتي هنا كملنا كي قال لك الطفيره الاولى درنا لها نص عبر تاع الماء، والطفيره الزوجة درنا لها نص عبر تاع الماء. هنايا الكفتة تاع الطفيره الثالثة، في الثالثة هنا ما تزيدي لهمش الماء، في الثالثة تخليهم يبردوا غاية الغاية كي قال لك ويتزربعوا مع بعضياتهم البعض. كي تشوفيه همت تانيك من الحماره ديري لها غير زوج مغارف تاع زيت، تحبكيهم تاني كي قال لك وتحكيهم هكا بين يديك، وتروحي ديريهم في الكسكاس كي قال لك وتحطيهم في الطفيره الثالثة عليها وديري لها الدهن ولا السمن. هذا مكان هادو هما القوارط تخدميهم كيما اللي تخدمي الطعام شتاوالا. كي قال لك شنو الفرق بينهم وبين الطعام، قلت لكم الحبة تاع القوارط جاية خشينه الحبة تاع الطعام، والطفوار تاعهم ما ديريش الماء direct، رشي نقول حنا ولا بخي هكا باه تهمديهم برك بالهذاك الحمان. وهذا مكان زيد بزيادة la sauce قلت لكم ديروا فيها دهن ولا سمن، هي بسمن تجي بنينه، بصح كاين اللي ما يبغيش السمن قاطع فيه ديري كيف تدهن وتزيد هكا بهذاك اللحم نقولوا حنا كي يبردوا كاع ما يقعدلكش نقولوا حنا مشمخ كيما الحشو تاع البوراك ولا لا، يجيك نقولوا حنا مزربع كما تعرفوا الدهن يجمد، تسمى كي يجمد باينة راح يجمد لك اللحم، كي يجمد لك اللحم تنجم تزربيه فوق القوارط. حتى لهنا رانا متفاهمين. هيا والقوارص تاعك كي قال لك دير لهم ثلاثة تاع التفويرات مع التالي، دير لهم واحد المغرفه معمره تاع دهن ولا سمن، ذوبيها كي قال لك وحكيها لك القوارص تاعك، ومن بعد نديروها هكا في طبيسي ولا في طويج ولا في قصعه تكون عامرة، وتزوقيهم بالبيض اللي يكون مرابي والفرماج الاحمر هذاك اللي يجي فيه العجينة كي قال لك الحمراء اللي كنا بكري نديروها في كري زعما كشغل ضفرين تعقلوا لها، كانوا ياكلوا الفرماج يعطونا غير قش نبنوا بها فامل، يعطونا العجين كي قال لك نديروه ضفرين في يدينا. هذا ما كان شوفوا كي راه مزربع كي قال لكم هاك على حبه واحدة، سمحوا لي. ها هي انا غير بغيت نوري لكم التقشير تاع البيض، بالك تكونوا تعرفوها بالك ما تعرفوهاش. البيض كي تبغوا تغلوه في الماء ديري الماء وحطي البيض وديري عليهم رشه تاع الملح هكا، علاه باه كي تبغي تنقي تاع الحب تنقي الحبة تاعك ما نقول حنا ما تحفريها ما تخنشيها ما والو، القشرة طيب كي قال لك في ساعة والحين. هذه هي خيتي بنيه ميمه. هنايا كي قال لك صاي درتي هذاك الدهن ودابلك في القوارط وكل شيء، تشمقيهم بفتته تاع la sauce ماشي بزاف، خلطيهم اي كي قال لك وبداي تذوقي فيهم وهذا مكان. بصح زعما غير بغيت نقول لكم واحد الحاجة، انا ماذا بيا نحط لكم كاع وصفات تاع مستغانم. حنا عندنا كي قال لك الخيرات تاع ربي، وحاطت لكم مقبل، حاطت لكم الطعام بالمعمر، حاطت لكم البحلاوه الناشفه، حاطت لكم المصيبحات، حاطت لكم سموهم لي المجيره، حاطت لكم. بصح ما يدو، شوفي حيه الاولى ما يدو حقهم في المشاهدة بزاف، زعما ما عارفه هكا كتبان لهم موالفين خيتي كي قال لك ولفتوا لي غير الساندويتشات والصوالح وكاع. وثاني زيد بزيادة من يدو كي قال لك الوصفة يعاودوها يبدلوها اسمها، ها كيما المجيره. المجيره حنا عندنا في مستغانم معروفة بالسميد حامي، كي قال لك تحيريه وديري لها الماء مطبوخ وفتته ملح ورشه ملح فتته تاع السكر ودهان وصاي. هذه مجيره، حنا نقولوا لها مجيره، حتى ولات كي تتعاود ويسموها بتقنتا بالماء الساخن. كيفاه تقنتا بالماء الساخن تبريتي مجيره ولا تقنتا؟ مجيره وحدها وتقنتها وحدها. donc الا بغات خايتي تعاود الوصفة، كي قال لك راهم كاع الله يبارك عليهم، كي قال لك وفحلات ويعرفوا يطيبوا. اللي بغات تعاود الوصفة surtout لهاد الوصفات التقليدية، حنا نبدلوا الاسماوات ما كاش اللي يسالنا، بصح كي طيحي في وصفه تقليدية ماذا بيكم ما تبدلولهاش الاسم تاعها. قوارط يقعدوا قوارط، ماشي تنوضي تديريهم كي قال لك وتعطيهم اسم بديل الطعام. هادي ها نعرفهم من خيتك تاني قوارط يولوا بدل طعام. لا الا فات فيها خلي دارت قوارط، خليهم كي قالك سموهم قوارط. وانا ما كنت شوفهم كي قالك انا كان عندي قوارط في الدار وكنت معوله عليهم باه نديرهم. شفت وحده مسكينه البارح في التعليقات قالت لي ام عبد النور ديرنا قوارط، راهي ساره حطتهم، ساره حناش دارتهم، وفرحت ما نكذبش عليكم. وك ما دخلت تتفرج، بصح كي شفت التصويره تاعها هكا ساره حاطه قوارط زعما تاع مستغانم تاع ناس الغرب وكاع، والله لا فرحت، قلت زعما الحمد لله راهم شغل هكا قنوات راهم يتفكروا، ناس الغرب راهم يتفكروا، نقولوا حنا هاد الوصفات التقليدية شوية نحيوهم وكاع، راهم ميتين، راهم مفرزين، راهم مهمشين، راهم على جهة. والله ديروا من داك هكا قوارط ماذا بيا، وان شاء الله يا رب المشاهدات كاع تطلع لكم. وكتبوا قال هذه وصفه تقليدية مستغانميه كذا، خاطر قوارط تاع مستغانم ماشي ولاية اخرى. هذه هي حبيبتي.